أدوات الحرب في الأحلام. الرمح. سأتحدث اليوم عن المعاني المختلفة للحربة أو الرمح في الأحلام. فإذا رأى الشخص نفسه يطعن في الحربة في الحلم، دليل أنه سيتعرض للخيانة من الشخص الذي طعنه، وبالأخص إذا خرج دم من الجرح. أما إذا خرج دم وماء من الجرح، فهو دليل أننا سنتعرض للخيانة الجنسية من الطاعن. أما إذا قام أحد بإلقاء الحربة علينا في الحلم، فهو دليل أن الشخص يغار منا، لأننا سننال مركزه عن استحقاق قريبا ويريد تدميرنا بسبب ذلك. إذا رأينا في حلمنا رمح يتحول إلى منجل، فهو دليل أن السلام قادم قريبا على حياتنا من كل الصعاب المحيطة بنا. أما إذا رأينا رجل دين يقوم بطعننا في الحلم، فهو دليل أننا نقوم بمعصية جنسية أو زنا وسوف نعاقب عليها. إذا رأينا شخص يطعننا برمح من خلف الرمح وليس من الأمام، يعني أننا نتصرف بحماقة وغباء وسنعاقب عقابا شديدا على طيشنا. إذا رأينا شخصا يطعننا ب3 رماح في الحلم، هذا دليل أننا متمردين على كل سلطان في حياتنا، مثل أهلنا أو رؤسائنا في العمل أو حتى دكاترة الجامعات، وسوف ندمر حياتنا بسبب هذا التمرد، وعلينا بالتوبة والخضوع. إذا رأينا شخص يأخذ رمحنا من يدنا ويطعننا به، دليل أننا نتعامل بالسحر والعرافة، وسوف ينقلب السحر على الساحر ونؤذى بسبب ذلك. إذا رأينا في الحلم شخص مطعون في جنبه في الحلم وآثار الطعنة ظاهرة على جسده، فهي رسالة لنا أن نتوب توبة نصوحة ونترك المعاصي. إذا رأينا أنفسنا نضع إصبعنا في مكان طعنة شخص مطعون بالحربة، فهذا يعني أننا لا نصدق بوجود الخالق ومعجزاته، وعلينا أن نصدقه، لأن الله لا يكذب وهو قادر على كل شيء. إذا رأينا مدينة محصنة في الحلم وفيها الكثير من الرماح، دليل على حماية الخالق لنا بسبب أننا نعيش حياتنا بعيد عن المعاصي ونملأ قلبنا بحب الخالق. إذا رأينا جيشا محصن برماح في الحلم، دليل أن الخالق سوف يجلب السلام والراحة على حياتنا. رؤية أشخاص يحملون الرماح ويحرسون مداخل ومخارج مدينة، دليل على الاستعداد والاستيقاظ، وأننا أشخاص نشيطين ومتيقظين. رؤية رمح ضخم جدا يحمله عملاق، دليل أننا أشخاص متواضعون، ولذلك فسوف يتم ترقيتنا في أشغالنا. إذا رأينا أنفسنا نقوم بتلميع رمح في الحلم، دليل أننا سوف نخسر أموال طائلة قريبا. إذا رأينا في الحلم رمح مغروس في الحائط، دليل أننا سنتعرض لخيانة، ولكننا سننجو منها ولن تؤذينا. إذا رأينا شخص يسرق رمحنا في الحلم، فهو دليل على وفاء وولاء هذا الشخص لنا رغم أننا نحاول إيذاءه. إذا رأينا أنفسنا نوجه رمح تجاه مدينة في الحلم، دليل أننا سوف ننتصر بعد هزيمة وفشل متكرر. إذا رأينا رمح مقسوم نصفين، معناها أن هناك سلام قادم على حياتنا وانتهاء للمشاكل الكبيرة في حياتنا. رؤية منجل في الحلم يتحول إلى رمح، دليل المصائب القادمة على رأسنا. وشكرا لكم.